اللهم بارك. سريديلات مقليين على العود، نيجيلات وفليفله. ها جاد كيتسنى، قال لك هادشي كيشهي. ها جاد. لايك واشتركوا في القناة باش يوصلكم أي جديد. ها الجديد. انا ليلى كتلعب الطابليت ديالها، البراداتاي. السلام عليكم. هنا كيف كتلاحظوا معايا ان شاء الله غندير القرص. هنا الطريقة اللي استعملت زوينة، درت واحد الخيط بحال ما هكا كيدور، ربطته على الساق ديال الشجرة وكنشد العتله وكنبقى غادي وكنضرب، نبقى نضرب بحال هكا تيبان لك هاد العتله باش هاد تفصل هاد الكازو على هذا اللي لداخل. هي فيها واحد شوية العذاب ولكن كتستاهل. فاش كنكملوا هاد الحوض كيعطي واحد المنظر زوين وغادي يعجبكم. لاحظوا معايا. ها كتجي الدورة مقاده، كتجي الدورة مقاده وهذاك العذاب كيمشي الاول. هذيك الدورة كتعذب فيها تبقى تضرب، ولكن في الاخر كتستاهل هذاك داك الخدمة اللي درتي، كتمشيش باطل داك المجهود ديالك. دابا راه كيبرد الحال، كيبرد الحال عا باش كنبقى نجي نخدم شوية. عرفتي مع هاد الشمس كنت باغي نبدا نصاوب المسرح للدجاج وداك الشيء، او الشمس وداك الشيء، بلاتي بلاتي يولي الجو شوية ونصاوب لهم، حيت الشمس قاصحة. دابا راه وليت كنخدم حتى العشية، كنقب حاجة كنحيدها تنكملو ان شاء الله. شي دابا الطريقة زوينة والله مزيانه. كتجي مخيرة، فيها شوية العذاب ولكن هانيه ما يهمكش. هانتي شوف كنفصل هذاك وكتجي الحوض كيجي زوين المنظر. مازال ما يتسالي تضرب بالمقص الجناب، تضرب بالمقص طق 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 تفين. باش تحيد هذا كيدي لك الوقت، كان راه كيجي واعر. شوف هذه كتبقى تشوف، راه خاصك تتابع عليها. فرق ما بين هادي وهادي. ها زوين. فاق. دابا نصوروا اليوم هذيك وشوفي هادي. لا جات زوينة، الله يعطيك الصحة. زوينة. كنبتكروا مازال هاد الحواض غندير لهم شي طريقه تكون احسن من هادي ان شاء الله. كل مرة ندير معاهم الجديد، نبقى كل نهار نصور لهم شوية اش كندير في المزرعة. ايوا حنا غادي ها حيدوا دوك الجذور. نقيو الدنيا. سين باغي يلقى فيني يجي حط علينا هنا. ها وي عزيز عليه التراب يكون مكربل. مكربل. شوف الذهب تبارك الله، كتعجبني التراب انا، مجنون على التراب، يجيني بحال. الذهب انايا هذا التراب ديال الغرس موش عليه. راه نحيدو نشدوه راه. شاركوا مع الناس شي حاجة يستافدوا منها، راه كتشوفوا داكشي كنشارك معاكم الحمد لله، راه الناس كيستافدوا منه. الطريقة راه مزيانه، اللي وحال بغى يدير شي قرص مزيان استعمل هادي، ولا بغيتي قرص كبر من هذا دير خيط كبر، دير خيط كبر ودور الدور تضرب بالعتله حتى تكمل. هذا مازال شوفوا هنا جا زوين ياك؟ جا زوين. هذا باقي ما مصوبش. رائع الحمد لله جا زوين. هادو كلهم غدير لهم هكا ديال الشجر. كاملين باش يعطيو الجمالية للمكان. انا كنرتاح في الشوفه، انا كيعجبني بحال هكا نشوف الحوض بحال هكا، كندير ليه بحال الكسكسو. الكسكس حيت جدوره عزيز عليا داك الشيء يكون نقي. انا ميعجبنيش داك الشيء يكون عشوائي وما منظمش. انا نجيب المقص واش غندير؟ غندير ليه التور دورات. مافيا دابا نصور لهم غير هادي باش مابقاش نعاود لهم نفس الفيديو. صورت لهم وحده، دابا الاخرين ما نصورهم حيت باينين باش ما نبقاش نكرر. ها دور دوراي شي اللي خارج. بحال الحلاق. وي كملنا الحال. اجمع هاد الشيء عاوتاني جا زوين. بسم الله ما شاء الله. شو الام ديالهم جات في القنت تكات، وجاو الاولاد ديالها دايرين عليا جسر محاصرينها سبحان الله العظيم، مقاردين عليها. كتبقى ديك الغريزة ديال الامومة وكذا. هما راه تبارك الله نتوما كيف كتلاحظوا معايا راه كبروا تبارك الله، قراب دابا يوليو فحوله ما شاء الله عليهم. باقا الا رمهم والدم سبحان الله العظيم. شو الحيوانات ام الاولاد ديالها سبحان الله، اللهم بارك. كل واحد كيرم الوالدية. شو تا هاديك ياقوت ها مولداتها تا ما راه يميل ليها باش يكونوا كياكلوا، ما تضربهم ما والو. ولا جاو حدا هادو كتبقى تدفعهم تقول لهم ما ودفع سبحان الله. تا نفس الشكل ديال المرزاقه، تا هي ولادها كيجيو حداها ما كيضربوهاش، تا هي كتخليهم ياكلوا سبحان الله العظيم.